صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير، صباح النور، صباح صباح الخير الورد. اولادي العزاز بناتي الزوينين، هاد عائلة. العائله الزوينه. كيف أي. انتو لاباس عليكم؟ تمنى تكون. كنتمنى تكونوا لاباس، وشكرا لكم بزاف بزاف. والله يخليكم اولادي بناتي، واللي مريض الله يعفو عليه، واللي كيتمنى شي حاجه الله يعطيها له. الله آمين. يعطيكم الصحيحه ديالكم هي كلشي. وبغيت نقول من هنايا المهم شكرا بزاف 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 الناس اللي انضموا لينا. امي انتي بداو كيتجمعوا غير الناس اللي عزيز عليهم هكا النباتات والورد زعما الناس اللي عزيز عليهم بحال هكا الصراحه تيجيوني. ياك امي تتكون عزيزه عليهم الحياه وحوايج زوينين المهم مرحبا بكم لهادو العائله ديالنا حيت حتى هما عندهم نفس الهوايات ونفس. مرحبا بكم وشكرا لكم بزاف بزاف على التفاعل ديالكم. ها نتوما امي هنا كتسقي النبات ديالنا. نسقيهم الصباح اولادي، راه الصباح ولا في العشيه حتى تغرب سقي الشمس. السقي ما عمركم ما تسقيو فاش يكون الحال هكا، فاش تكون الشمس سخونه، يا اما الصباح بكري ولا في العشيه. هذه هي الاوقات ديال السقي بالنسبه للناس اللي ما عارفينش. ما كاين الناس تيعطيونا نصائح وتيقولوا لنا زعما بزاف تيصيفطوا لي التعليقات ولاو تيوصلوني تعليقات على الاسماء ديال النباتات ونصائح وهذا. تنقول لكم من هنا شكرا لكم بزاف بزاف. اي واحد عنده شي معلومه مفيده وكيبارطاجيها راه شي حاجه زوينه. ايوا صافي المهم هنايا بدات امي كتسقي النباتات ديالها. المهم كل صباح كيتسقى ولا ما سقاتهمش الصباح تسقيهم في العشيه. وهاد النبته اللي قلت لك هاد الوريده هادي شفتوا كي دايره هانتوما. كتجمعكم حتى ما عرفت كاع فين هي ثم بقات كتبان. تدخل شي شمس عاد تحل. هذا تهرس ليا. دابا نوري لكم كيفاش تغرسوا بحال هذا. هادي المبرة البنات تهرسات. اه ما عرفت علاش تهرسات. ايه زدت شنو هي تهرس. المهم بما انها تهرسات غادي توريكم كيفاش تعاودوا تغرسوها غير من هاد العرش هذا غنقطعوا لها هادوها ونغرسوها وتعاود. وتعاود دابا تحيا. نوريكم المهم دابا كيفاش كنغرسها. الا تهرست لشي واحد تتهرس. هادي شويه ما كتهرسش، هادي بزاف. فيها حتى هي النوع في هاد المبرة كتكون مبرة قاصحة شوية وتتكون وحدة شوية هشيشة. هذيك هي اللي جبنا من الشمال راه ما قديماش بزاف يلا جبناها تبارك الله كبرات دغيا. جبت هذيك وهذه جبت منها غير هذا وقطعت ليها الراس. ها هي هذيك راه كبرات بسرعة على هادي. هانتوما نفس الوقت فاش جبناهم هادي كبرات بزاف. وهاد الغنباز خاصو حتى هو يتنقل مضيق بزاف تمايا. هنا كداوي البنات بداك الدواء اللي وراتكم ديال الثومه والبصله. مهم زوين بزاف داك الدواء هكاياتي يقتل دوك الحشرات ولا شي حاجه. هذا اللي غرست غير هاد الايامات معاه. هذا اللي حيد داك. فاش حيدتي هذاك. هذيك حتى هي شدات وزوينه. فاش تشد هذه خاصها تعلق باش كيدلى من هذاك. انا نوريكم كيفاش نقطع هذه. هذه هي الكود كور ديالنا. انا كتعجبني بزاف بزاف ديال الناس كتعجبهم. ما عرفت كاين شي وحدين ما كتصدق لهمش. المهم قريت انه هي ما كتبغيش حراره بزاف. حنايا المنطقه ديالنا ما فيهاش الحراره. يقدر الناس اللي كاين شي بلاصه سخونه بزاف ما كتبغيش تصدق لهم. زوينه بزاف. ما هي دي وهي اختها. هذه سميتها الكنه. هذه الكنه خلاص هذا الحبق المبرة شي. وهنايا هذا قالنا السيد فيه
بيبينيير سميتو جيرانيوم. هاد الجيرانيوم هذا ما عرفت، مرة تيدير الوريضات وتيكبر، وهذا مرة بحال المهم كانوا فيه الوريضات وكان كبير واحد الساعة بزاف هنايا والوريضات، ودابا راه بحال كان مشى حتى بغا يموت وعاوتاني حيا. ايوا صافي. كتشوف القشره هنا غير ديال الخضره، غير ديال البطاطا هذا وديال سميتو. الا كان عندك ديال التفاح وديال درتو فاش يسدها التقابي هذه شويه. حيت عندنا ديك الطاسة عامرة بالتقابي ودارتو تما. وفيها هانتوما اللي بغات تنقل موبرا ولا شي حاجة، هانتوما شوفوا الطريقة في هاد الفيديو. هاديك راه تهرسات لمي، وبصراحة والله الا تهرسات ما عرفناش كيفاش، حتى قلبت دابا لقيتها مهرسة. نحيد داك العريش. شوفوا كيفاش غدير باش غادي تعاود تغرسو بحال تنقلو. هانتوما حيدات له دوك الوراق ديالو كاملين، غتحيديهم كاملين. خليني شويه، خلات له غير شي شويه يعني ماشي بزاف. هانتوما هنايا غادي حيدات له هاد الوريقات. حتى هذا مكاينش نقص ديالو. هانتوما شتو ضغطوا عليه هكا. ضغطوا على التراب مزيان. هاد التراب اللي كنجيبو حنايا رطب ما زوين، كاين شي تراب محجر، حاولوا انكم تخلطوه مع الخضره ولا مع شي حاجه. هادي ضروري تكون في الظل البنات، الا بغيتو تنقلوا شي حاجه تكون في الظل. دابا غادي تسقيها وتخليها في الظل حتى كتنبت. هانتوما شوفوها كيفاش. باش تشد مزيان عاد. الا خفتو ما تشدلكمش ديروا لها الميكا، تقبوها كما الفيديو اللي فات الا كنتو شفتوه مع ديك النبته اللي دارت لها من الميكا. ولا ها هي ها هي وريهم امي. كنخبعها في الظل. هذيك راه دايراها في الظل باش كتشد لها مزيان. شوفوا الميكا اللي دارت لها. هانتوما شوفوا ها هي. دابا واخا يصفروا هادو يتحيدوا، راه هادو هما كيطلعوا جداد. هادو مثلا هاد الورق واخا كيصفر، والمهم هو يشد لنا هذا وكيولد عاوتاني وحدين اخرين. كيولد من الجداد من هنا. عاد درت هادي غير الاخرى. راه درنا فيديو فيه. ممكن نحيد ليها الميكا هادي صافي نديرها لهادي. عقلوا على هاد المبرة ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله يا ربي. المهم قلت لكم ما يعقلوا عليها باش تشوفوا كيفاش غادي تولي ان شاء الله. غادي نمشي نديرها في الظل، نخبعها في الظل. صافي تما راه خبعاتها في الظل. المهم الا بغيتو تنقلوا شي نبته ولا شي حاجه خبعوها في الظل، ديما الظل حتى كتشد مزيان. واحد السيمانه تشوفها شدات مزيان صافي. ماشي تبقى في الظل عاود حتى تصفى. صافي غير تشد مزيان صافي. صافي. المهم هانتوما البنات هنايا داوات موي شي وحدين شي نباتات عندها هنايا شويه ما بحال فيهم شي حاجه، بحال فيهم شي مرض، بحال هاد الورده هادي، حتى هاد الجيرانيوم هذا، حتى هاد الغنباز الا بان لكم فيه شي حاجه في الربيع ديالو ولا بقاو ديروا له داك الدواء اللي وراتكم امي. خصني نقلو حيت الضيق مضيق. زوين حتى هو ديروا له داك الدواء.
ايوا صافي. المهم البنات المهم ها نتوما خليكم معنا وكملوا الفيديو، وما تنساوناش من اللايكات عاوتاني كيف ما العاده. الله يسهل عليكم والتعاليق ديالكم زوينين. المهم تعاليق محفزين كيشجعونا، وشكرا شكرا بزاف لكم. الله يعطيكم ما تمنيتوا يا ربي. ان شاء الله يا ربي. المهم خليكم معنا. وخلاص هادو مازالين ما نقلاتهمش امي، هادو اون فوا غادي تنقلهم راه غادي ندير لكم فيديو عليهم خاص، باش اللي بغى ينقل شي نباتات ولا شي حاجه باش يعني يشوف الطريقه ويشوف كيفاش غادي. المهم ها نتوما معنا ان شاء الله يا ربي حتى تشوفوهم تيكبروا ويوليو يتبدلوا يعطيو شي شكل جديد وزوين. راه كداويهم ديما تقريبا، حيت ها نتوما هاد الورق هذا أيوة. ولا جبتو بحال شي غرس بحال هكا ولا ديرو في اتساع، شوفوا كما فيه النمل، الا فيه النمل راه غادي نحيد داك التراب كلشي وناخذ داك نخلي غير الجذر كديروا ديال امي الورده. ديما الا جبتي حاجه جديده تديرها بعيده على والله الا تصوروا الورد واحد ديالها الفاز وداك الشيء. لقيتو ما صورتوش بحال هذا، والله العظيم الا لقيت فيه الحنش صغير هنا في الجنب ديال بقات فيه الميكا واحد بحال واخل الحنش. عنيد. المهم تتشوفوا الا كان فيهم شي حاجه شي مرض ولا باش ما ينقلوا لكمش المرض. النباتات ديالكم تديروهم بعيد حتى كداووهم وتنقلوهم عاد تردوهم جهه التراب النباتات ديالهم الا ديالكم. ما عجبنيش ما كنشوفو ترابيه كنحيد. كتحيدو كتدير تراب جديد الا كان فيهم النمل باش ما تجيبش النمل النمل النباتات. خايب، النمل انا خرج لي على الغرس وعاود. النمل خايبه النمل هو العدو ديال الغرز. ما عرفت كيفاش كيديروا يداويوه. المهم البنات خليكم معنا مازال مكملين فيديو ان شاء الله. غنشوفوا ما يتوجد لنا شي شهيوه ان شاء الله في هاد الطبيعه يا ربي. وخليكم معنا وما تنساوش اللايكات. وهنايا كتشعل مي الفاخر عويدات باش تشعل الفاخر. غادي دير لينا شي طويجين فاعل تارك ياك امي. ان شاء الله. هانتوما كل واحد والطريقه ديالو باش كيشعل الفاخر. هنايا دارت امي واحد العويدات وشعلاتهم وغدير فوق منهم الفاخر باش يشعل. صافي تخليه تما في اتساع حتى يشعل. ايوا صافي هنايا موجده المقادير باش غادي تنصب معانا شي طويجين بالدجاج. اللحم ديال داك الدجاج البنات اللي ذبحنا، الدجاج الرومي. وانا كنغلط ونقول الرومي، ما عرفت مالي حتى انا. الدجاج الكروازي بلدي نيت. هذا تقريبا بلدي زوين تيجي واعر نقولوا بلدي. ما عرفت مالي مع الدجاج الرومي نسيت راسي. واحد الاخت راه بغات تشاركي معاها الطريقه ديال النصيب ديال الطاجين. بسم الله. ايوا صافي ها نتوما حطات اللحيمه في الطاجين على حسب الاشخاص الافراد اللي كنديروا اللحم. وصافي هنا غادي دير العطريه. ورينا شحال ديال العطريه غديري. هذا سكينجبير. سكينجبير معلقه صغيره هامره ديال سكينجبير. الخرقوم حتى هو معلقه صغيره هامره مقببه ماشي. بزاف كديرو. والبزار شويه، الراس نص معلقه صغيره، حيت البزار كيكون حار شويه على حسب. قرفه كتعجبني انا القرفه في الدجاج في اللحم في كل شيء كتعجبني بزاف. اللحم ما درتهاش كاينه في الدجاج.
ملحة مليحة حيت الدجاج فاش كندوي. الدجاج راه ملحاتو داك البارح ملحاتو مزيان صافي ما احتاجش انها دير حيت شرب الملحة صافي وزويته شويه. الا عندكم البلديه خلطوا حتى هي مع البلديه بحال نص كاس هكاك مخلط ما بين البلديه والروميه، ماشي نص كاس كبير، نص كاس صغيور. الكاس ديال العنبه قولوا ربع كاس تقريبا بالنسبه لينا حنايا. صافي هذه هي الطريقه وغادي تخليه يتقلى. فاش غادي يشعل لينا الفاخر ها هو كيشعل غادي نديروه فاش نتوما يتقلى. ديروها ما بغيتوش ما ديروها. هو ضروري شويه ديال الثومه. لقيتي الثومه؟ شويه بارك الله يجعل البركه. كدير لها ما كنشرا والو. ما كتجيش مطيشه زوينه في الدجاج، ما عرفتي كاين اللي كيديرها وكل واحد حر. حنا ما كنديروش مطيشه في الدجاج، كتجيني مطيشه ما زويناش في الدجاج، كطلق داك الماء. اوبس صح غيرتهم. ماشي مشكل. درتيلو شويه د الماء باش ما يتحرقش العطريه. ديروا الطاجين خصو العظام يتقلبوا هكا لتحت باش ما يتحرقش. اه
العظم تيكونوا من التحت باش ما كيلصقش اللحم ويتحرق، ولا الدجاج. ولا انا تيعجبني الطاجين حيت كندير فيه الخضره كامله. مثلا يكون عندي خز واللفت الفلفله، اي خضره تنقطع كلشي وندير. بعكس الكوكوط ما كيصلحش ديري فيها الخضره كامله. كوكوط تيخصك ديري خضره جوج هكاك صافي. ايوا صافي كتقطعي البصله باش غادي تخضريه. ندير فيه بطاطا الحلوة بطاطا الحلوه، بطاطا العاديه وشوية الملوخية. والملوخيه واخا ما كتحملهاش مالك. تنشويها ونحطها. المهم الواحد يخضر باش ما طاجين باش زوين كديري فيه الخضره كامله. انا الطاجين هكايا ندير فيه كلشي، تندير فيه الفلفله خيز واللفت اللي بغيتو في الخضرات. واخا الطاجين ديال الدجاج يعني واخا ما يكونش دجاج بلدي غير رومي تديروا فيه كلشي. داكشي باش زوين الطاجين. ودابا راه جات وقيت الطاجين. في الصيف كان الحال سخون كنا كنديرو هكايا دوك الاكلات، زعما ماشي بحال ماشي الطاجين كوكوط ولا شي حاجه. ولا المهم دابا خلاص صافي بدا الحال كيبرد. واخا في صراحه هاد الايام سخون الحال عندنا بزاف. شوفوا هنايا فاش كتقطع امي البصله كتبقى دير لها هكا بيديها. علاش كدير لها هكا كامل؟ طيب دغيا كتفرتل كطيب كطيب. دغيا. بصراحه داك النهار فاش درتينا داك الطاجين فاش مشينا للواد والزبده الزبده البصله ولات زبده. عرفتي ما بقاتش كاع كتبان. صافي هنايا غدير البصله. البصل تقلى شي شويه مم. عاد نحط الخضره. باش تقلى شي شويه عاد. طالعه منو الريحه كتشهي. كنحيد البصله من تحت باش ما تحرقش. كتلصق البصله فاش كتكون لتحت خاصها كتحرق. تكون تحت، لا الخضره لا لا البصله البصله لا وحتى غطيتها. اللحم. حاولوا إلا اللحم فيه الجهه العظم فين كاينه العظم اللي تحطوا بحال جهه واحد دابا الطاجين كيدير باش ما الطاجين يلصقش. كيتحرقلو من تحت. هاد البصله ولا الشحمه تا الا كان اللحم مثلا فيه الشحمه ديك الشحمه كتلصق. تيخص العظم هو اللي يكون الجهه التحتانيه. غير مرتها العطريه وهذا وحطيتها. راه كطيب. نطيب هي ان شاء الله. هنا غدير البطاطا هادي والبطاطا الحلوه. البطاطا الحلوه الحمراء كتجي حمراء من الداخل بحال القرعه وزوينه. هاي صحيه هادي بقاو تشريو البطاطا الحلوه زوينه وصحيه بصراحه وكتعطي البنه في الماكله. هانتوما
هانتوما غتزيد الملوخيه، ملوخيه عزيزه على امي وزوينه، وهنا الربيع معدنوس، غير المعدنوس، وغدير شويه ديال الماء. ايوا صافي، وغنزدو عليه حتى يطيب ان شاء الله. شوف واخا يلاه رمات الماء المريقه كتبان خاتره. هانتوما الطاجين ديالنا طاب على المهل، تهزل مريقه يا سلام. امي مشات شدات الطبله بلاصتها وجدنا الديسير والخبز. جاك الجوع امي؟ رجعت انا كنزعلو. درنا الزعلوك، نتوما الزعلوك كتاكل فيه امي. ايوا نحطو طويجين باش نتغداو، واللي شهيناه يسمح لينا. وها الطويجين، طويجين ديال امي. مازال كيبقبق. ايوا صافي، المهم تغداو. ايوا بصحتنا وراحتنا، وبصحتكم حتى نتوما غداكم. وشكرا لكم، وما تنساوناش من اللايكات ديالكم، وشكرا على الدعم.